بقالي 8 سنين كل ما اتعور ما يجيش على بالي غير حاجة واحدة بس. واو. مش عارف دي مراهقة متأخرة ولا ايه، بس كل مرة وانا بدندن الأغنية دي بسأل نفسي ايه القوة السحرية اللي موجودة في البوسة اللي ممكن تخلي الواوا بح. متهيألي جه الوقت اللي اهدى فيه شوية والم هرموناتي واتفزلك في الموضوع. بتلوك اكنك معفي، اكن الضربة بتاعتي بعيدة. عامل لي فزلوكة من بالراب بفلوس شكشوكة. اجيب اوتوجن واسيب سكسوكة، عامل الدنيا كما تاكل سوكة. كيفي كده كيفي هنا، واللي اقوله همشي. كيفي كده كده كيفي هنا، زميلي موقعي ده مفيش جنبي. كيفي كده. أكيد كلنا فاكرين أول بوسة في حياتنا، أول شخص حسسنا إننا مميزين، نفسنا اللي كان بيتخطف لما كنا بنقرب بشفايفنا ونلمس شفايف اللي بنحبهم، اللمسة اللي كانت بتغنينا عن أي كلام واللي بقت لغة بنقدر نعبر بيها مش عن الحب بس، لا كمان الأمان، الرومانسية، التعاطف، الاحترام والشوق، الرغبة وحتى الزهق. حياتنا بقت مبوسة بنقضي فيها أكتر من 20,000 دقيقة من عمرنا. عايز أقولك إزيك أبوسك، عايز أقولك وحشتني أبوسك، عايز أقولك حقك عليا أبوسك، عايز أقولك سلام أبوسك، عايز أقولك كفاية كده برضه أبوسك. تصرف غريب بس حلو قوي، وده من وجهة نظرنا إحنا والمجتمعات المايصة اللي زينا بس، كأنك مش مظبوط يا لأن في 10% من المجتمعات ما بتبص خالص، وأقل من نص المجتمعات بس هي اللي بتبوس بوس عاطفي. الباقي بيشوفوه حاجة يكي، وخصوصا لو عرفت إن إحنا بنتشارك 80 مليون بكتيريايا وإحنا بنبوس بعض. ايه القرف ده يا جدعان؟ ده غير ان التصرف ده نادر جدا في الحيوانات، بنشوفه بس في الحيوانات الراقية زي الشمبانزي والبونوبو. البوس عندهم عشان يتصالحوا بس. صافي يا لبن. حليب يا شمبانزي. اللي خلى بعض العلماء يقولوا ان احنا اتعلمناه وطورناه ومش مخلوقين بيه. وما كانش موجود في التاريخ لفترة طويلة، بس بيقولوا ان الرسامين والنحاتين كانوا بيلمحوا بيه بس. وهنشوف ده عند قدماء المصريين اللي كانوا بيرسموا الرجالة والستات قريبين جدا من بعض بس من غير بوس صريح. مكسوفة. يا اخي مع انهم راسمين بلاوي بلس 18 على المعابد بتاعتهم، لحد ما الهنود قلعوا برقع الحياة سنة 1500 قبل الميلاد وحكوا لنا كل حاجة. وجي بعدهم الرومان اللي خدوا راحتهم على الآخر في تصوير كل أنواع البوس، من أول بوس الإيد كتعبير عن الاحترام والولاء، للبوس بين الأهل والصحاب، للبوس الرومانسي وغيره وغيره، لدرجة انهم في القرون الوسطى شعشعت معاهم على الاخر، ووصلت انهم كانوا بيمضوا الناس اللي ما بتعرفش تقرا وتكتب بالبوس. اللي بيكتب لهم العقد يحط اكس مكان الامضة وهم يبوسوا الاكس. ما تخليش دماغك تروح لبعيد، مش الاكس، الاكس بيطبعوا شفايفهم عليه، واحنا لحد دلوقتي بنحدد مكان الامضة بالاكس. اوعى تنسوا البوسه. علماء التطور بيقولوا ان البوسة ممكن تكون جاية من الكيس فيدنج اللي منتشر في الطيور وكان شائع في البني ادمين بين الام وعيالها لحد وقت قريب قبل ما يبقى فيه اكل جاهز للاطفال. ما تقرفوش قوي كده لانه كان مفيد للطفل وبيديله عناصر مهمة زي الحديد والزنك وبيزود مناعته. ده غير ان اللعاب بيسهل هضم الاكل عند الطفل وبيخلي امتصاص فيتامينات معينة زي فيتامين بي 12 اسهل. وممكن كمان معرفتنا بالبوس تكون بادية معانا من أول ما بنتولد، لأننا أول 4 شهور بنشوف طشاش، وآخرنا نشوف 20 لحد 25 سنتي قدامنا، وشفايفنا بتبقى عنينا اللي بنتعرف بيها على الدنيا اللي مش شايفينها. ارتباطنا بأمهاتنا في الوقت ده ما بيبقاش أكل بس، ده بيبقى أمان وحنية. والبوسة من ضمن الحاجات اللي بتثبت الحاجة اللي احنا لسه مش شايفينها بعينينا. وهرمون الأكسيتوسين اللي بيتفرز في مخنا مع كل بوسة بيخلي كل واحد فينا مش شايف غير أمه ولازق فيها طول الوقت، لحد طبعا ما تيجي اللي تاكل بعقله حلاوة وتخطفوا منها، ورب يا خايبة من الغيبة. وباي ذا واي كده ده اللي بيحصل للراجل لما مراته بتبقى مغرقاه حنية وبوس.
بيلزق فيها وما بيشوفش غيرها. طفل كبير في الآخر. انت بتتكلم جد؟ ارتباط البوس في دماغنا بالقرب والحميمية حسب تفسير الدلاي لاما خلى 2 من جدودنا الأشقية، واحد وواحدة، يتهوروا ويجربوه في اللحظات الرومانسية. ولما لقيوا الموضوع لذيذ ما كدبوش خبر وقالوا لنا، واحنا قلدناهم. مش هيبقى لذيذ ليه؟ مثلا الشفايف فيها نهايات عصبية أكتر من أي حتة تانية في جسمك، ولما بنلمس بيهم شفايف تانية أو حتى جلد دافي ده بيدينا إحساس لذيذ جدا. ومع إفراز هرمون الدوبامين والأكسيتوسين والسيروتونين بتلاقي عندك خلطة سرية جميلة للسعادة. الطعابة والحلاوة دي أقسم بالله. ضيف على ده إن البوس بيقلل الكورتيزول، وده بيديك إحساس إن أنت أهدى وريلاكسد أكتر. بس كل ده ما بيفسرش إيه اللي خلى الأشقية دول يقربوا من بعض قوي كده ويجربوا البوس، وإيه اللي وصلهم للفرنشاية أو البوسة المشبك ودخل اللسان في الموضوع. مش سألتني السؤال؟ لا بس اجاوب بقى سيادتك. حسب اللايف ساينس جورنال العلماء طلعوا بنظريات بتقول إن البوسة مش إحساس حلو وخلاص. البوسة بتساعدك إنك تختار البيرفكت ماتش ليك، وبتحدد إذا كانت العلاقة بينكم هتبتدي ولا كفاية لحد كده. لأننا لما بنقرب من بعض قوي بنتبادل الفرمونات والمعلومات الحيوية عننا، وخصوصا إن حاسة الشم عندنا فيستك. ده غير إن اللعاب يعتبر مراية لصحتنا وفي معلومات كتيرة عنه. كل المعلومات دي تقدر تقول إذا كنا هنجيب عيال صحتهم كويسة ولا لأ. مثال، الست بتفضل ريحة الراجل اللي عنده جينات فيها مناعة لحاجات مختلفة عنها، وده بيبقى البيرفكت ماتش ليها، لأنه هيخليها تجيب عيال عندها مناعته ومناعتها، وفرصتهم إنهم يعيشوا بتبقى أكبر. ده غير إن الميكوزا الممبرين أو الغشاء المخاطي للبق بيسمح بمرور التستوستيرون أو هرمون الذكورة، وده بيخليها تعرف إذا كانت الراجل اللي بتبوسه ده جامد ولا لأ. كمان اللسان واللعاب بيسخنوا الراجل والست، وده بيخلي الست توصل للنشوة أسرع، ورضاها بيبقى أكتر عن العلاقة لو البوس استمر شوية بعد العلاقة الجنسية. ولو العلاقة بينهم بوجه عام فضلت محافظة على شوية بوس كويسين بعد الشرارة الأولى ما تهدى، العلاقة هتفضل مرضية للطرفين لفترة طويلة جدا. مش بقولك علم مغمض. كل ده وصلنا للي احنا فيه دلوقتي، ناس بتموت في البوس. اللي اكتشفنا بعد كده انه مش بس بيقوي العلاقات ويخلينا سعداء ويروق بالنا، لا ده كمان بيشد عضلات وشنا ويخلينا نبان اصغر من سننا، وبيحسن صحتنا لانه بيحسن الحرق في جسمنا ويقلل الكوليسترول ويزود المناعة. افتكر انا حكيت لك على 80 مليون بكتيريا اللي بنلبسهم لما بنبوس بعض. ده اي نعم ممكن يجيب لك برد، بس في نفس الوقت بيدخل بكتيريا جديدة لجسمك ويساعدك تقاومها في المستقبل. بس طالما البوس حلو ومهم كده، ليه في مجتمعات فقرية ما بتبوس؟ يا ترى فايتهم كتير؟ هقولك مش فايتهم كتير قوي، لأن الإحساس والمشاعر ممكن تتنقل بحاجات تانية غير البوس. إحنا اللي ممحونين وبنستهبل. يا نعيم. يعني مش لازم وانتم مخطوبين تبوسها عشان تعرفها انك بتحبها. اتلم وكفاية الاهتمام والكلمة الحلوة، او حتى يسيل انك تمسك ايدها. في المجتمعات دي الناس بتشم بعض عشان تعرف البيرفكت ماتش، ولما الناس تلبس قليل او ما تستحماش كتير المعلومات دي بتبقى واضحة من غير ما نحتاج نقرب من بعض قوي. وبصراحة بقى مع الحر والتلزيق وقلة الحموم مش هينفع نقرب اصلا. الخلاصة ان البوس سواء على الخد او بوسة رومانسية على الشفايف تسلية بشرية ممتعة تحسن صحتنا وتقوي الروابط بيننا بكل انواعها. بس خلي بالك، مش كل الناس بتحب البوس ولا بتتعامل مع البوس بنفس طريقتك. لازم تعرف اللي قدامك بيحب ايه وبوس ايدك. متنساش تغسل سنانك عشان ما تحولش التجربة الحلوة دي لكابوس. اشوفكم على خير.